هاي صالح بيرجع. بالحلقة القادمة موقف تعرض لصالح راح يدفعه الخطوة جريئة. يجوز أنت حسيت بيها لأن ذكرتك بوحدة من بناتك. بنات صالح غداً 7:30 بتوقيت بغداد على MBC العراق. رمضان يجمعنا وعلى شاهد VIP الآن.